أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض فيلم طوكيو غول. بيبدأ فيلمنا وقت انتشار نوع جديد من الكائنات وهي الغيلان اللي بتاكل البشر، والحكومة في طوكيو شكلوا لجنة علشان يخلصوا على الغيلان دي، وبيكون في شاب اسمه كانكي وصاحبه هيدي كانوا بيتكلموا عن الغيلان وانهم ما شافوهاش قبل كده، بس بيقولوا ان هم شبه البشر. وبتوصل اللي معجب بيها كانكي، بس هو بيتكسف شوية وبيحاول صاحبه يحمسه بانه يطلب منها انهم يخرجوا سوا، وبياخد منه الكتاب فبيقع منهم قدامها على الارض، وهي بتمسكه وبتعرفه ان كتاب حلو جدا، وبيلاقي معاها نفس الكتاب. بيروح يخلص الكتاب كله علشان لما يقابلها يلاقي حاجة يتكلم فيها، وأول ما بيقابلها بيتكلموا عن الكتاب وعن الكتب اللي من نفس الكاتبة، ولكن بيكون مش عارف يتكلم في أي حاجة وبيتدهول في الأكل، وبتضحك عليه وبيقربوا من بعض أكتر. بيكون في واحدة بتراقبهم من بعيد، بيتمشوا مع بعض وبتعرفوا انها عارفة انه كان معجب بيها وبيراقبها في صمت، وبتعرفوا انها كانت بتراقبه برضه معجبة بيه، وبتقرب منه وتديله حضن وتعضه مرة واحدة، وبعد ما بتعضه بتاخد حتة من كتفه وبتعرفه انه طعمه جميل جدا، وبتبدأ عينيها تحمر وبيعرف انها من الغيلان. بتبدأ تتحول بالكامل وبيبدأ يهرب منها، وبتطير وبتقعد تلعب معاه، وبتعرفه ان صرخته بتحرك مشاعرها اكتر، وبتروح تهجم عليه وتمسكه، ولكن في حديد بيقع عليها وبتكون هي ماتت وهو بينازع لسه. بيصحى بعدها بيلاقي نفسه في المستشفى، وبيعرفه الدكتور ان حالته مستقرة، وبيعرف بعدها ان الدكتور نقل له عضو من حد ميت. بعدها بيروح 2 من المنظمة ياخدوا الغول وياخدوا منه خاتم، وبيعملوا اجتماع ويعرفوهم ان الغول ده اسمه أساكي، واللي طلب عمل خاتمين، واحد كان معاه والخاتم التاني كان مع مراته أو صاحبته، ولكن هما مش معاهم صورة ليها، والدليل الوحيد خيط كان على هدومه من فستان معين. بيروح واحد يسألهم ممكن تكون مراته أو صاحبته دي مشغولة، فبيعرفون الاحتياط واجب. وبيطلع كانكي من المستشفى وبيروح له صاحبه وياخده علشان يحتفلوا، وبيروحوا علشان ياكلوا، ولكن بيحس انه مش عايز ياكل، واول ما بياكل بيبدأ يعرق ومش بيقدر يكمل. بيدور على النت وبيعرف ان الغيلان مش بتعرف تاكل اكل عادي زي البشر، ولما بيحاول يجرب ياكل مش بيعرف برضه ومش بيحس بطعم الاكل. بتهجم عليه واحدة وبتلحس عينه، وبيفوق مش بيلاقي حد، ولما بيبص في المراية بيلاقي عينه حمرة زي الغيلان. وبيطلع يمشي في الشارع، وأي بنت معدية بتلفت نظره وبتجري ريقه، وبيشم ريحة أكل من بعيد. ولما بيجري بيلاقي واحد عمال ياكل في جثث البشر، وبيجي واحد يخلص عليه ويعرفه إنها منطقته، وبيعرفه إنه ما بيحبش حد يتعدى على منطقة أكله. وبتيجي واحدة اسمها توكا تعرفه إنها منطقتها هي، وبتتخانق معاه وبتضربه، فبيجري وبتروح تعزم عليه، وبتفتكر ان هي شافته مع ريزي اللي كان معجب بيها. وهنا الحكومة بتحدد نوع الخيط، وبيعرفوا نوع الفستان وانه فستان فرنسي، ولكن ما يعرفوش لسه بيتباع فين في اليابان. بيصحى كانكي من النوم وبيلاقي نفسه جعان جدا، فبيروح لتوكا ويطلب منها انها تساعده وتجيب له اكل، وبيكون مش عارف حصل له كده ازاي، وبتعرفه ان اتنقل له اعضاء ريزي، وبتديله كيكة وتهزقه. فبيروح لها صاحب قهوة انتيكو وبيعرفها ان الغيلان لازم تساعد بعضها، وبياخدوا يعمل له قهوة من بتاعتهم وبيلاقيها لذيذة جدا. وبيعرفوا ان الغيلان تقدر تشرب القهوة علشان تهدي جوعها، ولكن مش هتشبعه، وبيديله شوية من خلطة القهوة، وبيعرفوا ان جوع الغيلان غير جوع البشر. بيجوع في يوم فبيفتح اللفة اللي اداهاله، بيلاقي صاحبه بيخبط على الباب، ولكن ما بيرضاش يطلع له، ولكن بيعرفوا انه ساب له حاجة على الباب، ولما بيروح يفتحها بيلاقي رسالة انه عايز منه خدمة. وبيروح هامون اللي تبع الحكومة يدور على مصدر الفستان، وبيلاقي المحل وبيعرف انه اتباع من 6 شهور. وبيروح كانكي الكلية وبيحط قماش على عينه علشان محدش ياخد باله من عينيه، وبياخده صاحبه علشان الخدمة اللي طلبها منه. ولما بيروح بيلاقي نيتشكي اللي كان قبله في الشارع لما كان جعان، وبعد ما بيقعدوا بيتكلموا شوية عن الصحوبية بيروح نيتشكي يضرب هيدي، وبيعرفه ان لو مش هياكله هو، وبيروح علشان يحمي صاحبه، ولكن بيضربه هو كمان، وبيعرفه ان الاكل من نصيب الاقوى. فبياخد عصاية جولف وبيروح يضربه بيها، ولكن بتتني بسرعة، وبيبدأ يوريله قوته الحقيقية
هدية ويسحبوا ليه ويقعد يضربوا ويعرفوا ان البشر بالنسبة ليهم اكل مش صحاب. وبيمسك صاحبه ويحاول يخلص عليه بالكاجوني بتاعه وهو سلاح الغيلان. فبما ان هو غول بيطلعه وبيقطع بتاع نتشكي وبتظهر قوة الكاجوني بتاعه وبيقعد يضربه بيروح يمسكه ويحاول يخلص عليه. فبيعتذرله وبيعرفه انه كان جعان بس، وهو بيكلمه بيكون بيخرج الكاجوني بتاعه فبيشوف انعكاسه في النضارة وبيبعد عنه بسرعة وبيحاول يهرب بعدها، بس بيلحقه بيخلص عليه وبيروح لصاحبه بيحاول يفوقه، بس شكل الدم بيغريه والغول اللي جواه بيسيطر عليه. وبيلاقي فجأة توكا واحد معاها قدامه بعتهم ليه يشموروا علشان ياخدوه فبيسيبوا ليهم. بيفوق ويلاقي يوشي وبيعرفوا على يومو، ويومو بيعرفوا انهم اخدوا صاحبه للمستشفى وبيعرفوا انه يبعد عنه لانه مش هيقدر يسيطر على نفسه تاني، ان هو الوحيد اللي نص بشري ونص غول مع بعض. وبيعرض عليه انه يشتغل معاهم في القهوة، وهو شغال في القهوة بياخد باله انه بيدخل بشر وغيلان، فبيعرفوا يوشي انه لازم يدرسهم علشان يعرف يفلت منهم، وهو كمان بيحبهم. فبيسأله كانكي ان هو علشان يعيش لازم ياكل البشر، فبياخدوا معاه يومو ويوريه جثة ويعرفوا ان هما بياكلوا ضحايا جرايم القتل. وبتروح صاحبة توكا وبتجيب لها هدية أكلة وبتاكل منها مضطرة علشان ما تزعلهاش. وبيتجمعوا الأنتيكو كلهم وبيعرفوا إن في واحدة مكافحة الغيلان قتلوا جوزها وأكيد بيدوروا عليها، فبيحاولوا يدوروا لها على بيت جديد علشان تبعد عن الحي اللي هم فيه علشان محدش يقدر يوصل لها. وبتاخد توكا كانكي لمكان غريب علشان يعمل ماسك هناك، وبيعرفوا إن كل الغيلان لازم تعمل ماسك. وبيعرفوا الحكومة هنا مين اللي اشترت الفستان وإنها ساكنة في الحي ال20، وبيجيبوا لها صورة وبيلاقوا في إيديها الخاتم. وبتروح هانامي لكانكي وهي بنت أوسكا بتطلب منه إنه يذاكر لها علشان أمها تعبانة، وبتطلب منه إنه ياخدها عند قبر أبوها علشان تحط له القهوة اللي بيحبها. فبيقول لها إنه هو اللي هيروح يحطهم علشان المكافحة ما تعرفش وشه إنما يعرفوها هي. بيروح هناك ويحط القهوة، وبيكون واحد من المنظمة هناك وبيشوفه وبيبصله وبيتصل بأمون ويعرفوا انه واحد برقعة على عينه حط القهوة ومشي، وبيعرفوا انه تقريبا من الغيلان. بيكونوا لقوا شقة لهنامي وامها في الحي 24 وبيودعوهم ويمشوا، ولكن الدنيا بتكون مغيمة وبتشتي عليهم، فبيبعت يوشي كانكي بشمسيات ليهم. وبيكون امون وصل عندهم ويوريها ماسك جوزها علشان يعرفها انه كشفهم خلاص، فبتخلي بنتها تهرب وتطلع الكاجوني بتاعها. بتروح هنامي تقابل كانكي وتاخده علشان يلحق امها، ولكن بعد ما بيوصلوا الجبن بيسيطر عليهم وبيقدرش يعمل لها حاجة وبيلاقيهم بهدلوها خالص. وبيطلع سلاح معمول من الكاجوني بتاع الغيلان علشان يخلص عليها، وبتطلب منه انه لو هيخلص عليها بعيد عن هنا، ولكن مش بيستنى وبيحاول كانكي يقفل بق هنامي علشان ما تصوتش، ولكن بيكونوا سمعوا صوت بس بيكون خدها ومشي. بتتضايق توكا وبتروح علشان تنتقم، ولكن بيعرفها يومو انها لو قتلت حد منهم هناك هيجمعوا ناس اكتر في الحي ومش هيقدروا يعملوا معاهم حاجة، ولكن يوشي بيخليه يسيبها تروح. وبيكون امون ماشي هو وصاحبه في المنظمة وبتنزل عليه توكا ولكن بينقذوا صاحبه، وبتروح تمنعه انه يوصل للشنطة وبتضربه وبتيجي تخلص عليه بتلاقي مهدو ضربها بالسلاح اللي معاه. بيطلع كانكي وبيلاقي توكا متعورة، فبتعرفوا انه لو كان مهتم كان قتلهم من الاول، وبتعرفوا انه مش هيعرف علشان جبان. وبيروح بعدها كانكي لتوكا وبيطلب منها انها تعلمه القتال وتدربه، وبتروح تضربه ضربة قوية وبتعرفوا ان طريقتها صعبة شوية، وبتعرفوا كمان ان الغيلان كسرها بيخف بسرعة، وبتدربه لغاية لما بيكون اقوى منها وبيروح يستلم الماسك بتاعه. وبيقول ماضو ان الغيلان عندهم حاسة شم قوية جدا وهيعمل لهم فخ صغير واكيد هيقعوا فيه. وبتشم هنامي ريحة مامتها وبتجري على المكان على طول، وبتكون توكا وكانكي سمعوا صوتها وبيروحوا علشان يلحقوها، وبيزنقوا ماضو البنت لوحدها ويتصل بأمون. وبتوصل توكا تحميها وبتبدأ الخناقة بين ماضو وتوكا، وبيقدر يضربها بالسلاح بتاعه ويعورها. وبتروح له توكا بتلاقي معاه كاجوني بتاع ام هنامي، وهنامي بتنهار اول ما بتشوفه. بتكون ماضو بدأ يخلص عليها وبتعرفوا انهم
مجبورين ان هم ياكلوا البشر علشان يقدروا يعيشوا، فبيعرفها انهم وحوش ولازم تموت، ولكن ايده بتتقص وبيلاقي هينامي طلعت كاجوني هي كمان، وبعد ما بتخليه اكتع بترجع الكاجوني بتاعها وما بترضاش تخلص عليه. ولما بتعرفها توكا انه قتل ابوها وامها بتقول لها ان قتله مش هيرجعهم تاني، فبتروح هي تخلص عليه، وبيروح كانكي يقلب عربية امون وبتبدأ الخناقة بين كانكي وامون وبيبهدلوا امون خالص. وبيروح كانكي يعرفوا انهم مش اشرار، وبيروح يهجم عليه وبيعضه ويخرج الكاجوني بتاعه ويحاول ينهي الخناقة لحد لما بيمسك سلاح امون ويمسكه. بيروح له كانكي وبيكون الغول اللي جواه سيطر عليه، ولما بيبص في المية وبيشوف شكله ما بيرضاش يقتله وبيرجع تاني للإنسان اللي جواه وبيسيبه ويمشي، وبيروح علشان يلحق توكا وهينامي ويرجعهم للبيت. وبيروح أمون اللي بيلاقي صاحبه التاني مات، وبيعيش الغيلان في حالهم. بعد كده هتفق بقى معاكم اتفاق صغير، انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وانا هجيب لكم افلام حلوة زي كده كتير. استنونا في فيلم جديد من قناة وي.